السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. مرحبا بكم في لا 4e séance de formation من لا série de vidéos تاع الميتيكاست. اليوم راح نهضروا على les messages multicast. On va les résumer. Après on va entamer la notion تاع multicast tree. نهضروا على source tree و shared tree. Après on va parler de l'examination RPF check. نديروا un résumé خفيف على les messages multicast اللي شفناهم حتى دوكا. on a le message الاول EGMP membership message. قلنا هاد لي ميساج يبعثوا ليوتيليزاتور اللي حاب ياديري ان جروب multicast، يبعثوا على l'adresse multicast224.0.0.2 تما à tous les routeurs multicast dans le réseau. هاد le message membership قلنا يكون فيه des informations اللي يكونوا فيه c'est l'adresse multicast اللي رانا حابين، l'adresse du groupe multicast اللي راح حاب ياديري ليه. Le message deuxième c'est leave EGMP leave message كي l'utilisateur يحب يكيتي ان جروب يبعث un leave message كيف l'adresse 224.0.0.2 تما tous les routeurs multicast de mon réseau. وقلنا le message تاع leave message ou membership message il contient l'adresse du groupe multicast اللي حابين نديريو ليه ولا اللي حابين نكيتيو منه tout simplement. هضرنا على query message. قلنا le query message هو un message يبعثو le router courier. قلنا query message يبعثو le router courier par exemple هذا à tous les systèmes multicast dans mon réseau تما l'adresse 224.0.0.1 à tous les systèmes que ce soit des routeurs multicast ou là des terminaux finaux. شنو هي ليتيليتي نتاعو؟ يعرف لي زوتيليزاتور اللي راهم انتريسي اللي راهم حابين يديروا في ان جروب ويبعث لهم لو ترافيك ويشوف لي ممبر اللي راه يوصلهم لو ترافيك ولا لا ويشوف ثاني لي زوتيليزاتور اللي كيتاو لي ممبر اللي راهم مازال يوصلهم لو ترافيك راح يبعثوا ان ميساج ريبورت هكا يعرفون بلي مازالوا راهم اونلاين وراه يوصلهم لو ترافيك. اللي ما بحثولوش ان ميساج ريبورت يكونسيديريهم كوم سي ما كاش وما يزيدش يبعث لهم لو ترافيك في هذيك الانترفاس. le message le quatrième c'est group specific query. قلنا كي un utilisateur qui يبعث un leave message على l'adresse 224.0.0.2 وتكون فيها l'information تاع le groupe multicast اللي حاب يخرج منه كما نقولوا le membre قاعد تبعث un leave message. le routeur اللي راح يبعث في الترافيك راح يبعث un message group specific query. la destination تاعها تكون هي l'adresse 224.239.1.1.1 اللي هي l'adresse du multicast اللي كيتاه باش يروح هاد الميساج جروب سبيسيفيك كويري يروح لكاع لي زوتيليزاتور اللي راهم ممبر في لو ترافيك راح يوصلهم. اللي مازالوا ممبر راح يريبونديو بريبورت اللي كيتاو ما راحش يريبونديو. دونك هذا هو لو ميساج جروب سبيسيفيك كويري. ليوتيليتي نتاعو سي يعرف اسكو كاينين دي ممبر اسكو مازالوا كاينين دي ممبر في لو جروب هذاك ولا لا. لو ميساج ريبورت هضرنا عليه قلنا يكون ريبونس على لو ميساج جروب سبيسيفيك كويري ولا يكون ريبونس على كويري مسج. لو ميساج الاخر اللي هو برون مسج قلنا ان روتور باغ اكزومبل عندنا لو روتور هذا ما عندوش دي زوتيليزاتور كيما في الدانس مود. قلنا في الدانس مود لو روتور يبعث لو ترافيك في كاع لي زانترفاس نتاعو. ان روتور كيما R2 باغ اكزومبل ما عندوش كاع دي زوتيليزاتور ولا دي ممبر انتريسي، ما عندوش دي ممبر اللي راهم حابين يديروا في ان جروب. دونك واش راح يبعث برون مسج برون مسج بلي فوالا جي با دي ممبر باش ما يزيدش يوصلوا لو ترافيك في الانترفاس هذه ويوكيبي لا بوند باسونت في باطل. دونك برون مسج هذا ان ميساج دو ستوب je n'ai pas besoin du trafic. Alors نروحو دوكا l'arbre de distribution multicast ou la multicast tree.
le trafic multicast تاعي lors de la diffusion راح يديفوزا via des arbres de distribution multicast. عندنا deux types d'arbres. التيب الاول اللي هو source tree, التيب الدوزيام اللي هو shared tree ولا root path tree. source tree اللي هو لا سورس نتاعي راح تكريي ان arbre de distribution وين لا راسين تاع هاد لاربر هي لا سورس نتاعي ولا لو سيرفور اللي راه يدير لي لو ستريمينغ. لي روتور دو ديستيناسيون تاعي ولا لي روتور تاع لي ممبر كاع راح يعرفوا شكون هي لادريس سورس اللي راهي تبعث في لو ستريمينغ. باغ كونطخ شيرد تري نو, لا راسين تاع لاربر تاعي هذا ما راحش تكون هي لا سورس, راح تكون ان بوين بارطاجي ولا un point centralisé اللي هو rendezvous point router. donc les routeurs de membres نتاعي ولا les membres نتاعي في shared tree ما راحش يعرفوا l'adresse source تاع le streaming اللي راه يوصلهم. نديطايو شويه بنروحوا للسورس تري. قلنا باللي في السورس تري لا راسين تاع لاغ نتاعي هي لا سورس, دونك كاع لي روتور دو ممبر ولا لي روتور اللي راهم يحوسوا على الترافيك راح يكونوا يعرفوا لادريس دو لادريس سورس تاع ستريمينغ فيديو هذا اللي راه يوصلهم. وراح يتكريا عند شاك روتور ان انغيسترمون. هذا الانغيسترمون هو سورس جروب. تكري عند شاك روتور في لاطابل دو روتاج ملتيكاست نتاعو ان انغيسترمون سورس جروب. وشنو هذا الانغيسترمون؟ سورس اللي هي لادريس تاع ستريمينغ سيرفر اللي راه يبعث, وجروب هي لادريس دو جروب ملتيكاست اللي راه يريسيفي منه. في لو كا قلنا تاع سورس تري لادريس دو لا سورس تكون معروفه, دونك تكون دو سيت فاصون. l'adresse du source du serveur ou l'adresse de destination هي l'adresse du groupe. chaque routeur راح يتكري عنده هاد l'enregistrement في لاطابل دو روتاج ملتيكاست نتاعو. هذه une capture تاع شاو اي بي ام راوت تاع لاطابل دو روتاج ملتيكاست في ان دي روتور. فوالا هذه 172.16.0.1 هي l'adresse du serveur multicast, وهذه l'adresse du groupe اللي راني نبعث ليه 239.0.0.100. alors parmi les avantages تاع هذا السورس تري هي انه مادام كاع لي روتور مادام chaque routeur راح يعرف لادريس سورس, دونك effectivement راح يوتيليزي best path لهاد لا سورس à l'aide de la table de routage unicast bien sûr. un exemple, donc انا عندي هنا R5 راح يريسيفي ان ترافيك ملتيكاست لي لا سورس نتاعو هو لو ستريمينغ سيرفر هذا. مادام R5 راه عنده لادريس سورس تاع ستريمينغ سيرفر في لا دو روتاج نتاعو راه يعرف لادريس سورس, دونك راح يروح فيا لو بيست باث. لكن عندي ان اوتر روتور هنا راح يروح في هاد لو روتور, ما راحش يروح في هاد الطريق, راح يخير بيست باث على باز دو لا دو روتاج نتاعو, يشوف هذا الطريق وين تدي وشنو هو البيست باث ويخير البيست باث على حسب لا دو روتاج اونيكاست نتاعو. هذا هو لافونتاج تاع السورس تري, سي يخير بيست باث, دونك ما راحش يكونوا عندي دي ديلاي في لي باكي نتاعي, راح تكون عندي اون اوبتيمايزاسيون. مي لانكونفينيون سي كو راح ندير لا شارج على لي روتور ملتيكاست نتاعي. علاش راح ندير لا شارج؟ باسكو شاك روتور راح يولي اوبليجي عليه يعرف كاع لي سورس ملتيكاست اللي كاينين. ايماجين عندي باغ اكزومبل انا 10 جروب راهم يديروا في لا ديفوزيون, دونك راح نولي اوبليجي نعرف كاع لي سورس اللي كاينين. بون ماشي غير 10, كابابل يكونوا بلوس, راح نولي اوبليجي نعرف كاع لي سورس, وهذه راح دير لي لا شارج على لي روتور نتاعي. كان هذا لانكونفينيون ولا لافونتاج تاع السورس تري. نروحو دوكا للشارد تري. الوغ في السورس تري قلنا بلي لا راسين تاع لاربر دو ديستريبيسيون ملتيكاست هي لا سورس دو ترافيك ملتيكاست. في لو كا تاع الشارد تري نون, لو كونترير, لا راسين تاع لاربر de distribution multicast يكون un point partagé ولا un point centralisé اللي هو rendezvous point router. rendezvous point router هو اللي يكون لا راسين تاع shared tree. قلنا بلي dans chaque tree ولا dans chaque arbre راح يتكري un enregistrement اللي هو يكون source group, l'adresse source ou l'adresse du groupe. في source tree l'adresse في بلاصه تاع l'adresse source تكون كاينه l'adresse de la source multicast. مي في لو كا تاع shared tree نو, يكون عندي ان ايطوال, سيتادير واش معناتها لادريس سورس ماهيش معروفه,
في لو كا تاع الشير داتشي لادغاس سورس نتاعي ما تكونش معروفه. لي روتور مولتيكاست ما راحش يعرفوا شكون هي لادغاس اللي راهي تبعث في الترافيك. يشوفي برك يعرفوا لادغاس تاع رانديفو بوينت راوتر. رانديفو بوينت هو اللي يجيب لهم الترافيك. دونك لي روتور مولتيكاست ما راحش يعرفوا لادغاس سورس تاع هاد لو ستريمينغ. الوغ اطوال هذه واش معناتو لادغاس ماهيش معروفه. الوغ لانكونفينيون تاع هاد الشير داتشي سي كو بون انا عندي R5. قلنا لي روتور ميتيكاس راح يعرفوا غير لادغاس تاع رانديفو بوينت راوتر، ما راحش يعرفوا لادغاس سورس. دونك ايفيكتيفمون لو ترافيك ميتيكاس كي اللي راه جاي R5 ايفيكتيفمون اوبليغاتوارمون راح يجيه فيا لو RP. من بعد من الار بي راح يروح لي روتور ميتيكاست. مي سوا ديزون R5 عنده ان اوتر شومان اللي هو ميور شومان للستريمينغ سيرفر، عنده بيست باث. دونك دون سو كالا R5 ما راحش يروح فيا لو بيست باث، راح يروح اوبليغاتوارمون فيا لو رانديفو بوينت راوتر، باسكو ما راهوش يعرف لادغاس تاع لو سيرفر اللي راه يبعث في الترافيك. وكابابل الباث اللي راه يروح فيه فيا لو رانديفو بوينت راوتر، يعني هذا الباث RP من بعد R2 من بعد R1 يكون ماهوش اوبتيميزي. اي دون سكالا راح يكونوا عندي دي ديلاي في الباكين تاعي وما راحش تكون كاينه اون اوبتيميزاسيون. هذا كان لانكونفينيون. لافونتاج سي كو شاك روتور ما راحش لي روتور ميتيكاس ما راحش يعرفوا لادغاس سورس، دونك ما راحش تكون كاينه لا شارج على لي روتور نتاعي. بون راح نهضروا دوك على ال RPF check reverse path forwarding اللي هي une technologie utilisée pour éviter les boucles في multicast. بون قلنا هنا في dance mode لو روتور يبعث لو ترافيك multicast في كاع لي انترفاس نتاعو. وقلنا تاني بلي في dance mode on utilise source tree يتسمى في لطابل دو روتاج. راح نلقى لو كوبل اللي هو سورس جروب تسمى لادغاس تاع لو سيرفور نتاعي و لادغاس دو جروب سوا ديزون لادغاس دو سيرفور 192.168.1.1 لادغاس دو سيرفور ميتيكاست هي 239.1.1.1 هي لادغاس دو جروب اللي حابه نديري ليه. قلنا في الميتيكاست لو روت في دانس مود لو روتور راح يبعث لو ترافيك ميتيكاست في كاع لي انترفاس نتاعو. دونك R1 راح يبعث في الفاست ايثرنت 00 وفي الفاست ايثرنت 30. R2 كي راح يرسيفيه راح يزيد يبعث في الفاست 00 تما راح يزيد يعاود يرجعها ل R1 وراح يزيد يبعث ل R3 في الفاست 02. R3 كي راح يرسيفيه راح يزيد يبعث من وراح يزيد يبعث من. دونك واش راح تصرالي هنا؟ راح تصرالي اون بوكل. الار 3 راح يرسيفي لي لو ترافيك ميتيكاست من دو انترفاس ديفيرونت، راح تجيه من فاست 00 اللي راه جاي من الار 1 وراح يجيه الترافيك من فاست 20 اللي راه جاي من الار 3. دونك هنا تجي لوتيليتي تاع الار بي اف تشيك باش نيفيتي هاد لا بوكل اللي راهي صاريت لي في الميتيكاست. الار بي اف تشيك هذا وشنو هو؟ الار بي اف ou la reverse path forwarding هو une examination تاع لو باكي اللي راه جايني، لو باكي ميتيكاست اللي راه يوصلني اللي راه يوصلني وراح تكون فيه لادغاس سورس اللي هي قلنا لادغاس دو سيرفور. هاد لادغاس سورس دو باكي راح نكومباريها مع لا ميم ادغاس في لا طابل دو روتاج اونيكاست. دونك شاك روتور يوصلو ان باكي ميتيكاست راح يكومباري لا سورس تاع هاد الباكي اللي راح تكون ديسپونيبل هي لادغاس دو سيرفور مع لا ميم ادغاس في لا طابل دو روتاج اونيكاست اللي جابها بالبروتوكول دو روتاج. دون سكالا راح نعرف لادغاس دو سيرفور هذه منين راهي تديني لو بروتوكول دو روتاج ولا راه البيست باث اللي راه يقول لي عليه، اسك نروح منا vers R1 ولا اسك منا vers R2. دونك الار 3 كي راح يدير لها اون اكزاميناسيون الانترفاس يتم يكومباريها مع لا طابل دو روتاج اونيكاست. الانترفاس اللي تكون في لا طابل دو روتاج اونيكاست باغ اكزومبل هي vers R1. دونك لو ترافيك ميتيكاست راح نوتوريزي له يجيني غير vers R1 ولي زانترفاس الاخرين راح ندروبي منهم ترافيك.
تما لي زانترفاس الاخرين اللي راه يوصلني منهم ترافيك ملتيكاست راح نكوبيهم. هكا راني ايفيتيت البوكل في الملتيكاست او ميم طون راني درت اون اوبتيميزاسيون. جو راني نروح بلو بيست باث اللي يخيروا البروتوكول دو روتاج نتاعي راني نوتيليزيه في لا توبولوجي، والبيست باث اللي راه يديني لو سيرفر ملتيكاست. الوغ كانت هذه هي لا سيونس تاع اليوم، جاسبر تكونوا استفدتوا منها، et merci pour votre attention.